حدثوني عن خريف عاشه أهلي، عن دماء نزفت في واقع يغلي، ويتيم يتمنى والدي عدلي، وبقايا امرأة محرومة البعد، عن حزن الثكالى، عن ليل اليتامى، يدعون الإله الجبار احتكاما، يبكون بصمت أدوار الكلامى، يا ربي أذبهم أجرا وانتقاما. عن أسى مجزرة خالدة الأرزاء، راح فيها رأس عيسى فالقدى الحمراء، وأبي تاكي وتلك الأكلة الأكراء، إذ هوى المؤمن في أحضان عاشورا، حر بعد حر والدرب الشهادة، والحرب عليهم فتك وإبادة، يأبون انكسارا سعيا للسعادة، لا موت الخنوع أو موت الإسادة. علي بدم قد سبق المسروق، فجر الثورة أحيا خطها المبروك، حينما خر